بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم بوصفة البيتزا على طريقتي. أول حاجة نديروها نخدمو la sauce tomate اللي نديروها فيها. نزيد ثلاث حبات طوماطيش تكون متوسطين نقطعهم، ونزيد سكرفج من حبة زرودية شوية كبيرة، حبة بصل متوسطة، نزيد معها 3 فصوص ثوم نقطعهم بالطريقة هذه اللي تشوفوا فيها في الفيديو. ندير 2 مغارف زيت، نزيد معاهم فلفل كحل، شوية فلفل كحل، شوية فلفل عكري، شوية ملح، 5 مغارف هكذاك، وتوابل الدجاج، ونحركهم فوق النار. ونزيد من بعد كي نقليهم شوية نزيد معاهم مغرف تاع tomate concentrée، ونزيد مكعب الجومبو ونمرق. ومن بعد هنايا كي طابت لي نزيد لها مغرف تاع السكر صغيره، ومن بعدها نقبض نميكسي بال bras mixeur كما راكم تشوفوا. هذه النتيجة اللي نتحصل عليها. نروح دركا العجينة تاعي، ندير كاس تاع حليب ونزيد معاه كاس تاع ماء دافيين طبعا، ونزيد معاهم واحد تاع yaourt nature، ونزيد معاهم حبه بيض، ونزيد ربع كاس تاع الزيت، مغرف تاع السكر، 2 مغارف تاع الملح، ومغرف تاع الخماره تاع الخبز. نخلط المكونات مع بعض، ومن بعد نزيد الفارينه بشوية بالتدريج. ما ننساش ال paquet تاع la levure chimique ندخلو فيها مع الفارينه ونخلطهم ثاني معاهم. ندير paquet وحده، ومن بعد نسي نخلط حتى نتحصل على عجينه كما راكم تشوفوا، تكون عجينه شوية طرية وتتلاصق. نسي نعجنها ومن بعد نطيها ونخليها ترتاح. بعد نحكم المكونات اللي نحطهم فوق البيتزا تاعي، اللي هي حبه بصل متوسطه نقطعها des rondelles نفتتهم كيما راكم تشوفوا فيهم، ونزيد حبه تاع طرشي ثاني نحط نقطعها des rondelles. وانا نحب زيتون effilé كيما هكا، زيتون sans pépins effilé، ما نحبش الزيتون الكحل بها نوجدو ثاني. ومن بعد نروح المايونيز تاعي نخدمها، انا نبغي نخدمها في الدار. ندير حبه بيض كاملة، نزيد معاها كاس تاع الزيت، نزيد معاها شوية تاع الخل وشوية تاع الملح، ونميكسي طلع بال mixeur même pas دقيقه. بعد نزيد معاه حبه تاع فرماج باش تعطيني le goût. هذه هي القوام اللي تحصل عليه. هذو هما المكونات تاعي اللي نخدم بهم البيتزا. نروح العجينة تاعي اللي راهي خمرت، نسي ندير لها كيما راكم تشوفوا هكذا، ومن بعد نقطعها des boules. خرجت لي 8 تاع les boules. ومن بعد نقبل نيطالي البوله هذيك، نيطاليها كما كنتم تشوفوا هكا، ونحطها فوق السنيوه تدخل في ال four، ومن بعد نفرغ عليها la sauce tomate، نسيي نفوت عليها كامل كما كنتم تشوفوا بهذه الطريقة. ومن بعد نحط هذاك البصل، les rondelles تاع البصل، les rondelles تاع الطرشي كما كنتم تشوفوا، نحطهم هكا متفرقين فوق la sauce tomate تاعي. ومن بعد نحط زيتون effilé اللي كنت مقطعته من قبل. بعد نزيد ال thon وشوية viande hachée اللي كنت قاليته من قبل، ونحط البيتزا تاعي الطيب. كي طيب لي البيتزا تاعي خرجها من ال four ونرابي عليها فرماج. انا ربيت مونبولي وزدت درت زينتها بالمايونيز، وهذه هي النتيجة النهائية.